صباح الخير، كيفكن أصدقائي؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا رب. اشتقتلكن كتير ورجعتلكن فيديو جديد. مثل ما عم تشوفوا يا جماعة شوفوا على وشي رسم دعسوقة. أصدقائي، فيديو اليوم مثل ما شفتوا بالعنوان، اليوم منطقتنا رح يعملوا كرنفال. هيك تمكيجت وجهزت حالي وحتى لبست ملابسي تفرجيكن هلا look ي الأخير. اخترت هدول الملابس للكرنفال، بتمنى تحطوا لي رايكم بالتعليقات، عجبكن ولا لا، حلوين ولا لا؟ بصراحة كتير حلوين بالنسبة لإلي، عجبوني كتير. وأحلى شي يا جماعة شوفوا رسمة الدعسوقة اللي رسمتها على وشي، وأحلى شي كمان الطوق تبعي. okay اصدقائي، وهيك تمكيجنا ولبسنا ونحن جاهزين. هلا خلينا نروح على الكرنفال ما نتأخر. Let's go. أصدقائي شوفوا هذا كيس مليان سكاكر، كلن جبت من كرنفال. هلا تأفضيها ونشوف مع بعض. مثل ما عم نشوف مع بعض كتير سكاكر، بطاقة دعوة، طابة، محارم. رح اطالع جلاتين من بيناتها وبكره تاخدها وتعطيها لرفيقتي. okay اصدقائي، هاي كان vlog فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم يا رب، استمتعتوا معي. اكتبوا لي بالتعليقات انتوا رحتوا على الكرنفال ولا لا، وشو الملابس اللي اخترتوها للكرنفال. هلا هدول ملابسي بالعربي بسموها دعسوقة، وبالماني Marienkäfer. Okay اصدقائي، واشوفكم بخير وسلامة فيديو جديد. Bye.